Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabil kiram syai'un lillahi lahumul fatihah. Amin. Wa ila hadrati khususan Syekh Jamaluddin bin Malik Al-Andalusi lahul fatihah. wal ismu minhu murabun wa mabni li syabahin minal hurufi mudni ka syabahil wad'i fi ismai jitana wal ma'nawi fi mata wa fi huna wa kaniyabatin anil fi'li bila ta'asurin wa kaf'i qarin usila wa murabul asma'i ma qad salima min syabahil harfi ka ardin wa suma wa fi'lu amrin wa mudin bunya wa
مباشر ومن نون إناث كيرون منفوت وكل حرف مستحيل للبناء والأصل في المبني أي سكن ومن ذو فتح وذو كسر وضم كأين أمس حيث والسكين كم ورفع والنسب جعلا إرابا الاسم وفعلنا هنا أهابا والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأي يجزم فرق بضم وانصبا فتى وجر كسر كذكر الله عبده يسر والاسم بتسكين وغير ما ذكر ينبنه جاء بني أمير فرق بوم وانصبا بالألف وجر بياء ما من الأسماء صف من ذاك ذو صحبة أبانا والفم حيث الميم منه بانا أب أخ هم كذاك وهن ونص في هذا الأخير أصلا وفي أب وتاليه ينظر وقصر من نفسهن أشر وأشر ذا الإراب أي ضمن لليك جاءه أبيك تدل بالألف ارفع المثنى وكلا إذا بمضمر مضافا وصلا كلتا كذاك اثنان واثنتان كابنين وابنتين يجريان وتنرق في جميع الألف جار ونسب بعد فات قد فرق بوم وبياد وسبي سالم جميع عامر ومذب وشبه وبه عشرون وبه الحيق والأهلون أولو علمون عيليون وأرض شد والسنون وبه ومستحيل قد يرد الضوء عند قوم يضرب وانون مجموع وما به تحقق وقلما بكسر طوال مسنية والمحكب بأسدك استعملوه فالنبي وما بتوى ألف قد جمع ينصر في الجري وفي النسب مع كدولة والذي اسما قد جعل كأدر عدل فيه دائد بالواجر بالفتحة ما لا ينصرف ما لم يدفع يعقوب دارة وجرنا يفعلان نونا رفعا وتدنا وتسألونا وهد والجسد والنسب سما كالم تقل لتروم مدما واسم متلا من الأسماء ما كالم صور مرتقي مكرما فالأول الإعراب فيه قدر جامع والذي قد تسر واسن منقص ونسب ظهر ورفوع وكذا إذا يجر ويفر آخر منه ألف أو ياء فمرتلا ورف الألف فيه غير جسي وأدنى سماك يد يرمي ورفع إيمان بواد الجزم سالسهن تأتي حكما لزما ناكرة قبيل المعسرة أو وكي وكيع ما قد ذكر وغيره معرفة كهمدي واحد وابن والغلام ولدي فأمل لعباد أو قدوري كأنت وسمي بالضمير واتصل منه ما لا يبتدى ولا يلي الاختيار أبدا كالياء والكفي من انبيار مقبل ياء ولم سليم ملك وكل منار له البنى يجب ولد مجرى كالارض منصب لرب ونسب وجار نصلا كارب نما إننا لنمنا وألف والواو والنون لما غاب وغيره كقام ولما وبضمير رف ما يستتر كفر وبنا التبيت تشكر وتدفعين وانفصال أنه وأنا والنور لا تشبه وتدسب في انفصال جعل إياي لتفريق ليس مشكلة وفي الديار لا يجيء المنفصل إذا تأتى أن يجيء المتصل واصل يفصل أسألني وما أشبه فيكم طول المدمى كاد كنتني واتصالا أخطر غير دار انفصالا وقدم الخاص في اتصالي وقدم مشيت في انفصالي وفي جهد الرزبة الجفصلا وقدم بالغيب فيه وصلا وقد نفسي معا في لتزم نون حكاية وليس قد ندم وليتني فشا وليت ندر وملأ لك اسمه المخير في البقية واضطرار وقفا مني وعن بعد من فسلف وافرة للادمي قال وفي قدم قد الحاج وأيضا قد في اسم يعين المسمى متقى على الموك جعفر وخلق وقرن وعادن وليك وشك من وهيلة ووسك واسمنة وكنية ولقب وآخر إن سواه صيبا ويكون مفردين فادف حسبا وإلى أسبع الذي ردف ومن مقول كقات وأسد وذلك سعاد وأودت وجملة وما بمازل كبدائل غير وهم تم عربا وشاف الألم ذو الإضافة كعب شمس وأبي كحافة ووضع لبعد الأسلس علم كعلم الأصاص الأرض وعم لك أم حرية لأقربي وهكذا سعالة لسلبي ومثل براد للمبارو كاد فجر عالم للفجر في ذل مفرد مذاكر أشر في ذوات على أسد سر
وتني تني للمسانة مطفي وفي سوى ودين تين الكتب وفي ولا شل جلب مطلق والمد على ولد المتتق بالكف من دون لا من أمع واللم إن قد انتهى ممتنعا وفي هنا وهنا أشر إلى دان المكان وفي كفصلا في الكتب أو بسام مفوع وأنا أو في هنالك انتقال أو إنا موصول أسماء الذي وصلت والجيد مسؤولية لا تثبتي كالمثل أو له العلامة والنور تشهد فلا ملامة والنور بدين ودين شددا عين وتمد بذاك قصدا جمع الذي أولى الذين مطلقا وابد بالوافر فنطقا بالذي ولا الذي كجمع والليك الذين ناس رقعا ومن هم وأنفسهم ذكر وهكذا عند ضيء شهر وكالذي أيضا لديه ذات ومضي التي أتى ذوات ومثل بعد ما استفهامي أو من تلف في الكلام وقل يجام بعد سلاح على ضمير لائك مستملا وجملة أشرك والذي وصل فيه كمن الذي النوك في الواصفة صريحة سلة الواقل وبمعرب الأفل قال أي كما وأعرب اسم لم تضاف وصل الفصيحة ضمير هدف وبعض مراب مطلق وفي ذا الهاب أي غير أن يتفي يصل فصل وإن لم يسطل فالحسن نسل وأبوا يتجل إنسان والبكيل واسل ملي والحد إذهم كثير مجلي في عيد متاسل إن تصاب في العواص كمن لم يهب كاد كحب ما بواسل وفي دوكا أن قد بعد أمر من قدوكا الذي جرى بما المسؤول جاك أمر الذي مررت فأبر الحد تعرف أو لم فقط فأنا متن عرف تقول في نمرت وقد زد لازما كلاتي والأنا ولدي ثم لاتي والد الركابنا بالأبدي كاد ودتنا سياق سسري وابد وعمي عليه دخل لي لم وقد كان عنه نكلا كالفت والعريس والنماني وادل ذوحت أسفياني وقد يسير عالما بالغلبة مودفن مشوق وعلى الغلبة وحتى به تنادي أو ضيف أو جيب بوليه ما قد نادي مبتدأ زيد وعادل خبر إن كل زيد عادل من قدر وأول مبتدأ وثاني فاعل أنا في أسار ذاني وكسب كسب من النبي قد يجوز له فائز رشد وثاني مبتدأ ودل وصبر إن في سوى إفراد الدين فلسفر ورفع مبتدأ بالامتداء كاد كرب خبر بمبتدأ وخبر جزء المتم البيدا كالله بر والأياد شيدا ومرة يدي وياد جملة حاوية من الذي صفتها وإن تكن يوما نرتفع بها كنجلاها سوى كفا ومرة جميل فارغ وإن يشتق فوضي ضمير مساكن وأبرجا مطلقا حيث ترى ما ليس منه له مواصلا وأخبر بظرف أو بحرف جر ناوي من كائن أو استقر ولا يقدس من زمان خبر عن جهل وإن يفيد معبرا ولا يجوز الابتداء بنكرا ما لم تفت عند زيد نمرا وأربط فيكم فما خير لنا ورجل من الكرام عندنا ورفض الخير خير وعمل بر يسير واللباس ما لم يقل والأصل في أخبار أن وقرا وجوز الذي ما إلا ضرر فامنع حين يستوي الجزاني عرفا عرفا عادم بياني كاد يتم فيه كان خبرا أو كسر سماله منحسرا أو كان مسدا لذي لم يددا أو لزم صدري كمان مجدا ونوين درهم ولوقر ملتزم به تقدم الخبر كاد إذا عدا عليه مضمر مما به عنه مبينا يبر كاد إذا يستوجب التصوير كأين من علمته نسيرا وخبر مسؤول قادم أبدا كاملنا إلى اتباع أحمد وعد ما يلام جائز كما تأكل زيت بعد ما عندكما وفي جواب كيف زيت فدني فزيت تسمي عنه إذوي وبدل غالبا حضر فرعسنا في نسي يمين تسقر وبدا ومن أي ناس فهو ما كامل كل صارين ومصنع وقبل أن لا يكون خبر عامل خبره قد ذكر قدر في عدم مسيح وعدم كميها قوم نوضب لكم وعبر بسنين أو يشرع عن وإذ فهم شرط شعراء ترفع كان المبتدا اسما والخبر تنسبه ككان سيدا عمر ككان غلبة أضحى أصبح أمسى وصار ليس زال بريحا فاتئا وانفكا وهذه الأربعة لشبه نصب أو لنصب مسبعة ومثل كان دام مسبوقا بما كأعظم دمت مصيبا درهما وغير المادي مثله قد عمل إن كان غير المادي منه استعمل وفي جميعها تواسط الخبر أجز وكل سبقه ذا معدن كذا كسب
فيها مسروة لا تليا وأمل سبي خبر ليس في ودود من ما بربية في وما سوى هناك سر ونسفي فاتها ليس جال دائما كفي ولا يعلم مأمول الخبر إلا إذا ضربا أتى أو حرف جر ومنهرشا اسما وإن وقاموه هم استبن أنهم دنا وقد زاد كان في حشر كما كان صاحي من تقدم ويدفنها ويكون خبر وبدأ ولو كثيرا تسهر وبدأ التوحيد ما أهرد كيف كامل أما أنت بار فترف ومن مضارع لكان مجزم تدور وحد مدزم إعمال لسع بلازمة نعم ما بغن في وترتيب سكين وشبح رجال أو دفن كما بأن منيا أجاز علماء ورغمة في بلاكن أو ببل من بد منزل بمرجع اسمع وبدأ وليس جاوب الخبر وبدأ لونا كان قد جار في النكر لأملاس كالسلا وقتللة وإن العمل ومللة في شواهر العمل والقدر في فشا والعسق كان قد وعسى لكن در غير مدرع لهذا الخبر وقلوا كثير عن قد عشى الناس وقد الأمر فيه عكس وكسر ولكن جعل خبر هما بأن متصلا وألزم الله وأن مسحر وبدأ شكا دفاع النزر ومثل كذا في الأصوات كربا وتر عمد الشروع وجب كأساسه كياد وتوفيق تدعد وأخذ وعليك واستعمل مضارعا يوشك وكتل غير وزاد مشكا بعد عشر الله فأوشك يريد غينا بأيفعل أنسان الفكير وجرد عسى أمير ربها لنفس قبلها فذكر والفتر الأسرى أجيز في سن من نحو يسد وانتفال فتسكن لي إن أنا ليت لكن لعلك أنا سمالك أنا من عملك إن جدا عالم بأني كفر ولكن لم نعود ذكري ورأيت كتيب إلا في الذي كانت فيها أو مناظر البدي وهمزة إلى ثالثة مستري مسد وفي سوى تغسري فاسر في النداء وفي بدس لا وحزن ليمين نملا أو رقية في قول أو حل محل حل كذوه وعين يعمل وكسر من بعد فعل علق بالله كلام إنه لا تدق بعد إذا فجاءت أقسم لا لما بدأه في وجه الميمات الفجاجة يقرد فينا بخور قول إني أحمد وبدأت الكاس تشرب الخبر لا مرد إنا وإني لوجر ولا يلد لا ما كن فيها ولا من الأفعال ما قردها وقد لها مع قد إن دالا قسم على الإذا مستفيدا وتصب الوسيط ما هو الخبر والفصل أثنى على قبل الخبر ووصم بدي الحروف مدل وإما وقد جباق العمل وجائز الرفو كما تفعل على منصوبين بعد أن تستقيلا وألقى بإن لكن وأن من دون لدى ولعل وكأن وأخذ فإنا فقال العمل وتلزم الأمر إذا ما تمل وربما سمي عن إبدا ما نتكون أراده متمدا والفير لم يكن ناسعا فلا تلفي غالبا بإذن مصلى وإذ هو أن الناس مسخا والخبر جملة من بدء وإن يكن فعلا ولم يكن دعاء ولم يكن تشريفه ممتنعا فالأصل فصل بقطع في أو تنفيذ الله وقليل لله وهم وكأن أيضا فنوي منسوبا وثابتا أدروي عمل إنك لله في نكرا مفردا أسكع مكرر فانسي بها مضافا أو مضرعا وبدأ خبر رفعا وركب المفرد فاتحا لا حول ولا قوة وسنع على مرفوعا مصروفا أو مركبا وإن رفض أولا نكشفا ومردنا لمن بنا لفاقا وسبا أبير فتدري وبرم يلي وغير مرد لا تنسب أبير فسدي والأمر إلى تقرر لكما له لبالنا دي فسدما وعدل مهمزة استفهام ما تسعي دون الاستفهام وشافي الباب اسقط الخبر إذا المراد مع سكوته ظهر إنسب في القلب جزء ابتداء ولا علمت وجد ظن حسب وزعمت ما عاد حاجة رجع على الغلط وحتى على التي خشير أيضا يسب مبتدا وخبر وخص في تعليق والإغراء ما منكم يقول الأمر هم قدس ما كان على بال غير مد من سوى المال كل ما له سكن واجب زل وعلى في دعوان من ضمن الشان أو لم تدافع منه أما تقدم وتسم به فقبل نفي ما وإن ولا الأمر ابتداء أقسم كاد والاستفهام دلعنا تمليء لفرين ودون وما تأتي أدل واحد متزما والرعار يعني ما لعلم طالب مفعولين من قولنا ما والد سنا بلا دليل سوق مفعولين أو مفعول وقد تقول إن ولي مستفن به ولم يفصل به غير من أو قدر أو عمل وإن بدي
ذي فصرت يتم الواضح يقول كدون ملقى عند سليمناه قلت مسكوا إلى ثلاثة رأى وعلم عاد إذا صار وعلم وما المبوعي علمت ملقى لسان وسليس عين حقق وعين ديال واحد بلا همز فلسني به توصل وسن منهما كسان سكسا وابن بكل حمد تساوى كرسبيكنا بأخبر حدث أبدا كذاك خبر الفاعل الذي كمرفوع على زيد مجرد وجهه لمن فتى وابدا في فاعل فاعل حرفا وإلى فالضمير نستر وجلد البلا إذا ما أسند الاثنين هجم كباس شهدا وقل ساعدا وسعيد والفيل الغير بعد مسد ويقع الفعيل فيل كثير كامل سن بجواب من قرأ وأتوا تاني سن للمدي إذا كان يستكى أبد الندى وإنما لزام فيل مكمل متصل ومفهم تتحري وقل الفصل حرف كيف ناوية الغدية بنت الوقف والحق مقص بإلا بدلا كما زكيلا فتاتني على والحق فيأتي بلا فصل ما ضمير المجاج بشر وقواته مج من سوى سلم من مذكر دائما إذا والحق مما الفتاة تسنولي أنا فتن جنس به بين والأصل فعيل أن يتصل والأصل فعول أن يفصل وقل في خلاف الأصل وقل المفعول فوق الفعل وآخر المفعول إن سنود أو رفعيل غير مناسر وما فيه أو بإن أصر آخر وتسبيك إن قصدها وشأنه خاف ربه مر وشتم مزان نوره سجريان مقبول به عميني في ملكني لخير نيل قال أول في الإنسان ومتصل بالآخر في مدين كوسل وجعل المضارين وقتها كائن المقبول فيه ينتحى وثانية لية المتوعة الأول جلو بلا نزع وسلسل ذي بهمز واسمك الأول تعنه كسول واشرع فاسلاس والعين مدون جاكه أفنه بالوائل شيخي قلال سلطان أبوام الباقة درارنا بحبا مرفض عالما عند لي في كروان قدا وشيفي يجري باقة من ضرب أو من مصدري أو حرب جر بنيابة علي ولا ينوب بعد هذه الوجد في اللفظ مفعول به وقد يرد وباتفاق قد ينوب سني من باب كسب ما لباسه من في باب دون وأرى من شهر ولا أرى عن إذا قصدها وما سوى نائب مما علق بالرفع نسب له محققا mustaf'ilun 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 in mutmarus min sabikin filan syagol anhu binasbi lafdihi awil mahal fasabiqan sibhu bifi'lin udmira hasman muwafiqin lima qad udhira والنسب حسب إن تلاسى بكما يختص في الفعل كإن وحيثما وإن تلاسى بكما بالابتداء يختص فرفع التزمه أبدا كان إذا فعل تلا ما لم يرد ما قبل معمولا لما بعد وجد واحتر نسب قبل فعل طلب وبدا ما إلى أول في الغلب وبدا عطف بلا فصل على معمول فعل مستقير أولا وإذا المعطوف فعل مبرى به عن صفات فالمخير وارق في غير الذي مر رجا فموضع الودى ما لم يضاف مسؤول بحرف جاري أو بإضافة كواسف يجري واسوي بالباب واسم تعمل بالفعل لم يكن مانع حصل وألقة حسيلة بتبعه كألقة بناس الاسم الواقع علامة الفعل المعد أن تصلها غير مزر به نحو عمل فاسب مقوله إن لم ينوب عن فاعله تدبر الكتب ولزم غير المعد وختم رجوم عفان السجايا كنهم كاد فلل والمضاعف كسسا ومتد أضافة أو دنسا أو عرض أضاوع المعدل
واحد كمده فامتد وعد لازما بحرف جر واحد للمناسب للمجر نقلا وفي أن وأن يطرد مع بلازم كعجيد أيد والأصل سبق فاعل معنى كمن من ألبس مجاركم نسل يمن ويلزم الأصل لموجب عروة تربط الأصل حسبا فجروا خطفة أجيس لم يترك أحد مسكو جوابا عن سر ويدف نصيبها إن علم وقد يكون حده ملتزما إن عمل لتضيا في اسم عمل قبل فللوحيد منهما العمل والثاني أولى عند أهل البصرة وأكرم حسن وغيرهم تأسرى وعامل مخالف ضمير ما تنزع والتزم تزمك يسنن ويسيئناك وقد بقوا تديا عداك ولا تجم أول قد ملا بمنمر غير رافع إلى بل حذر الجميع يكون هو الخبر وأير مني يكون هو الخبر وأثر يكون ضمير خبر لغير من يطابق المفسرون واد ويدن لأخو زيد وأمر أخوين فرها المثل ثم سوى الزمن من من لا يفعل كأمن من أمن بمثل أو فعل أو وصف نصف وقل أصلا لهذا لذخب توكلا عن يمين أو عدد كاشد شرطين سيرة رشاد وقد ينب عنهما عليه جلد دخل الجد وفرع جدل ومن توكيد فواحد أبدا وثاني واسم غيره وأبدا وعد وعمل المؤكد تناوى في سواه للدليل المتساوى حد حسب معاد بدلا من فعله كان إلا كدلا وعمل تسير كإما من عامل يذاق حيث عن ما كاد مقرر ودو حسب مرضنا إذا في الاسم عين استند ومما يكرونه مؤكدا لنفسه أو غيره فمبتدأناه له علي ألف غرفة وسلكا لأن تحقق صرفا كاد تشبيه بعد جملة كالب كمكادا يعود لا ينصب مقولا له المصدر إن آبنا تعليلا كجل شكرا وتنوى ومما يعمل فيه متحد وطن وفعيلا وإن شرط فكيد فاجر بالحق وليس يمتني مع شروطك لزوج تقني وقال يسعى المجرد والأصل مسؤول الواشد لا أقول جنا عن الهجاء ولا طول زمر العداء أرض وقت أو مكان دمنا في بدرة كابنا وسجنا فانزل بالوقي فيه مدركا وإلى فنه مقدرا وكل وقت قابل لك وما يقبل المكان إلا مبهمنا والجهد والمقادر وما سيغ من الفيل كما ممر ما وشدق ندام كيسا يقدر فلما في أصله ما فزدما وما يرد فن وغير ظرف فدرة تصرف في العنف وغير تصرف الذي لازم ظرف يتنشبها من الكلم وقد ينو عن مكارم زلو ودقت ظرف الزمان يسر ينصب طلوا بمفعولا مع فينا بسر والطريق مسرعين من الفيل وشبه سفادا نذكر بالواو في القول رهاب وقد مصفى من أو كيف نصب في القول مدمر بدر رب والعطو يمكن بلا دخن حاب والناس مهنر لدى دخن سوى الناس لم يجوز العن يجب عن ذكر ما رعى من نسيب ما سنن بلا تمام ينتصف وبدنا في الأو كان في دخيف إسراء ما تصلى وانسما قطوى عند من فيه إن دل وقوى ولناس سابق في نفي قد يأتي ولكن ناس فهوتن ورد وإن فار سابق إلى لما بعد يكون كما لو الله لما والغلادة توكيد كلا تنظر في إلى الفتى إلى العلا وإن تكرر لا لتوكيد فما توكيد تسير بالعمل في واحد مما بإلا سسني وليس على سواه مغني ودون تفقه مع تقدم نسب جميعكم به وتجمي وامسك بتحير وجيب واحد منها كما لو كان دون زيدي كلم يكون إلى نور إلى علي وهم أبلغت حكم الأولي واستفي مجرا بغير مربى بما لمسسا بإلا نسبا ولسوان سوان سواء جعل على الصحيح ما لغير جهلا واستسي نسبا بليس وقلا وبعد وبي يكون بدلا واسم بسبق يكون إن تريد وبدا مسبا جرور ويريد واحد جرفاهما أفاني كما هما إلى سبا فلاني وكخل حشا ولا تصحبهما وكل حشا وحشا فقدما الحل وسبوتة المدسكم في فعل كفات المدد وأقره متاكلا مستحقا يغلب ليس مستحقا ويسوس جمود في شر وفي مبت تعول بلا تخلف كافي مدن بكداية بأطلاق رجة أسدا إكاسا والحل من مري فلا تنفتك تنكر أمدا كواتا فزهد ومزر مناكر حاليا قومي كسر كبادة جدنولا ولم يلقر غالبا دلال إن لم يتأخر أو يخاص خيب من بعد رفل أو مدوه كلا يكن العالم لإن مسجلا وسب حلما بحرف جرفت أبا ولم نعوه فقد ورد ولا تجسالا من المضاف لا إلا إذا قضى المضاف عملا أو كان اجتمع له أضيفا أو من رزيه فلا تحيفا والحل من صوت بين سويفا أو صفة أشباهة المصرفة فتجد
تتيمه كمسرع دار من مخلصا جد دعوان يردمين ما نفل الأخور فهم آخرا لا يملكات كالتوكأن وندرنا سعيد مستقير في أجر وأنا مسجد مفردا عن قوم عمر وأنا المستجاز يجد والحرف يجيء لا تعددي لمرد فلم بغير مردي وأمر الحديث هذا كدا في نحو الأسى في الأرض مفسدا وإدراك جملة فمضمر آمن ولو دعاء آخر ومضي الحديث تجيء جملة كجاجد وناظر لا وتتمن في مضارع سعد سعوة من الواقع الوهي والأصوات ومن بعدها المنتدى له المضارع جعلا مصدى وجملة الحديث وما قدم فيه ومن أمر مضمر عظيما والحلق يضاف ما في عامل وبل ما يضاف ذي الاسم من مبين نكرا ينصب تميزا بما قد بشر كاشف تطروا قفي زمر ومن ولي أسلر وتمر وبدد وشيم يجر إذا أتتاك مدبين قد مدى ونصف ما أضيف وجب إن كان بسمير الأرض دابا والخير من أنسبا بأفعال المفضل كأن تعالى مجرى وفتح لما اقتضى تعجبا مع إسكات بأبي بكر أبا وجب بالشيك غير العدد والفعل منا كتب نسندبات وعمل تمييز قوة متقوى وفي بتصريف نازل سبقوها كول فجار ويميلا حتى ولا شاهد بأن لا مدمد ربلا مكي ومتا والقبوة والعل ومتى بيدعي رسل مندمد وحتى والقبوة ورب والتواسم ومنذ والترب ركنون كربتا ولله ورب ومر ومن عمل كوبتا ناس لك ونحو أتباعك بين واقتدي بأنتنا بمن لقدت لباد الأسمنا واسدتنا في وشيك فجر ناكرة كمال باقي مفرلي حتى ولا مغيلا ومن قول يفهماني بدلا ولا ملك وشبه وفي ذات أيضا وتالي الغبي واسد وتفية سر ببوافي وقد يبينان سببا للبس وعد عاود أسكي ومن ومن وعن بهنك على الإسلا ومعنى في وعن بي تجاوزا على ما فبطل وقد المضي أباد وعلى كما على مضي عنه إلى الشافي وكم وافيها تالي القديون وزيدا لتوكيد مرض واسم وكذا وعلى من أجل عليهما من أولى ومن محمود اسماني حيث رفع أولياء بلا كجد مدى وإن يجر في مدير فكم منهما وفي الخطور ما نفست وابدا من وعن وبائج ما فلم يكن عن عمل قد علم وازد بدر فوالكف فكفى وجلهما وجار لم يكفى خلفت ربا فجار بدبل والقوى بدل وشاع ظلم الواقع جر ذي سوار بلدا حاتم وبدو يرى مطردا نونا تالil إعراب أو تنوينا مما تضيف ضف كتورسينا وثاني يجر وانوي من أو في إذا لم يصلح إلا ذاك ولا مهدى لما سوى ذلك وخصوص أولا أو عديه تعريف بالذي تلا وإن يشبه المضاف يفعل وصفا فعن تنكيره لا يزال كرب رجنا عديم الأمل مروع القلب قليل الحيال وبالإضافة اسمها رضية وتلك مضض ومعنوية وسؤال بذا المضاف متفرد وسؤال بشان كالجعد شان أو بالذي له أضيف ثاني كزيد لضريب راس الجاني وقل في الراس كافٍ وقام سنة أو جمعا سبيله تبا وربما أكسب سال ولا ثالثا كان لحاد المهلا ولا يضاف اسم لما به اتحد معنى الواو المهمان إذا ورد وعبد الأسماء يضاف أبدا وعبد تقجاد الأرض المردا وعبد ما يضاف حسب امتنع إلى اسما ظاهرا حيث أقوى وضرب ودوى لشعد وشد إله يدي للأبقى وألزم إضافة إلى جمل حيث وإن ينا ويتم الإفراد وما كإذ من كإذ آد جوزنا وحين جنوب الوالد ما كإذ والدخيا وأمر من المسوى في المريا وأمر في المهرب عمتدا عارم مبنى فلا يفندا وألزم إذا إضافة إلى جمل أفعال كون إذا دلالي مفيد معارف بلا تفرق أضيف كلمة وكلا وعلى تضيف
مفرد معرف أيا وإن أردتها فأتي في أو تنزل خصوصا بالمعرفة موصولة أيا وبالعكس صفة وإن شرطا أو استفهاما فمطلق تعديل بها الكلام وعزم إضافة لا تنفجر ونسوة بها عن نجر وأمام بها قليل ونكل فاصل قصر للسكون يتسل واد بناء غير أنت ما لا أضيفنا بها المعود ما قبلك غير بعد حسب أول واد والجهاد أيضا وعد الله نسبا إلى ما نكر قبلا ومن بعده وذكر وما يلي المضاف يأتي خلف عنه بربي إذا ما حذف وربما جر الذي أفك ما قد كان قبل حذف ما تقدم لكن الشرط أن يكون محذوف ممثلا لما عليه فنضيف وينقص فيقول ولو كحلي إذا به يتصل بشرط أف وإضافة إلى مثل الذي له أضاف ولا خاص من شيء في لمن أصف ما قل أضافا أجيس ولم يألفاظ يمين واضطرارا وجد بأجم أو بنات أو نداء آخر موتي قليل يسير إذا لم يكن متلا كرام وقدا أو يركبني وزيد نفذي جميل ويبات فاتحة بي وعظم فيه وهو إما قبل ومن ثم فاسر يهون وألفا سلم في المسؤول عنه دليل الكلاب هيا نسل به في المسار عن كلا عمل مختفى مجردا وما على إن كان في المعان وما يحول ما على والاسم ما سر عمل وقد جره الذي أضيف لا كامل بنسب أو برافع عمل واجر ما يسمع ما جرى ومجرى عن استدعاء المحل فعسن كافر اسم فاعل في عملي إن كان المديه بمسجد وأول يصف من أو حفنك أو نفذ صفة أو سدا وقد يكون كما ذكر فايس هيك العمل الذي يصف يكون شلات ألف بالمدي وغيره معلوه فتدي فعل فعل أو فعول في كسر فاعل بديل فايس هيك ما له من عملي وفي فاعل قلد وفاعل ومسك المفرد بسعود في الهم والشروط حيث مع بالواسف دل المال دل وفي وأول نسمع سواه يهدي واجرى بشتاد الذي خفت كمتوجه وما لم نهت وقر مقرير الاسم فاعلي يدس مقول بلا تفضل فهو قبل سيق للمقول في معنى كالمطاقفة ونتفي وقل تكون إلى في معنى كمحمود المقاصد الفارق فعل قياس مصدر المعد من بثلاثة كرد وفعل لزيم باب فعل كفرن وكجوان وكشلل وفعل لزيم مثل قعد له فعل بإضراد كودا معلم مستوجبا فعل أو فعل فرد أو فعل فعل لامتناع كعب وصل الذي قد تقل بالي دوان أو لصاد وشمل سير وسكان الفاعل كسؤال قولة فعالة لفعل كسر وزيد جزلا وما مخالفا لما مضاف فهنا كسول مريض وقل بثلاثة مكيس مستر كبوت ساتدس وزكي تزكية واسملا إزملا متجملا تجملا واستعن سعادة سماقم إقامة وغالبا تتلزم وما يلأخير متوقع ما كالوت لسان مما تدح بها سلوسك استفى وثم ما يرفع في أمثال قدر لما في الأفعال لدن فعل واجل مقيس ثانيا لا ولا فعل في العال والمفعل وغير ممر السماء وعدله وفعل للمرد كجلسة وفرة هيئة كجلسة في غير سلاسل تمر وشد في هيئة وحين كفاعل اسم فاعل لذا بثلاثة يكون كهدى وقليل في فعل وفاعل غير معدل القياس فاعل آخر به أسري ونحو سجنا ونحو أجري وفرع وفاعل بفعل قبل والجميل والفرج والفاعل به قليل وفعل وباسم الفاعل قد نفعل وزن المضارع اسم فاعل من غير سلاسل كالمعسر مع قسم سوء الأخير ملقى وادل من زائد وسبق وإن قتل منهما كان كسر صرف مقبول كميس متضر وباسم مقبول الثلاثي طرزيدا مقبول كعاد بقصد ونبرنا عن هدو فاعلين أو فتد أو فتن كحيل صفة نسوسين جار فاعل ما نسير به حدوث مفاعل وصل لازم لحدري كاثر القلب جميل غيري وعن اسم فاعل المعدل على الحد الذي قد هدى وسمى تمال فيه متنبع قلوز سببية وجبار خبير وصف جر مع الواد من المسوب ومتصل بها مضافا أو مجردا ولا تجر بها مع السمان من الخلا ومن إضافة لتاليها وما لم ينظر بالجواز السما بعملة بات مع تعجب أو جدا بالقبل ما ترم بوات الأفعال سبا أو كما أوفى لنا وعزبهما
صراحة منه تعجبت به إن كان عند الحق ما أنه يهدي وافق في الليل كلمة لازمة منعود صرف من حكم عدم وسمى من سلاس سرفا قبل فإن تم غير انتفاع وغير وصف يدعي أشهد وغير سالك سبيل فعلا وأشهد الشد أو شبه ما يحكم أبد الشروط علما ومثل هذه بفاد ينتصف فقد أفل جره بالبيت فبنذركم لغير مدبر ولا تكس على الذي منه سر وافل هذا الباب لا يقدم معمول ووسعه بالزمى وفصل جدار بأرض أبدان مستمر والخلق في دقة فعلا غير متصارفين نعم بسرف عن اسمين مبارل على أو مضافين لما قارنا كنعمهم فالبرما ويفعل مضمر يفسر مميز كنعم قوم مشهر وجم تنزيل وفاعل جار فيه خلاف عنه قد استهر ومميز وقيل فاعل في نبي ما يقول فدل ويذكر مسوس بعد مبتدا خبر ليس يبدو أبدا وإن قدم مشير به كفاك العلم المقتنى والمتفى وجنك بسساء وترفع من بسلسة كريمة مسلا ومسلم محبة الخير دواء ذريت ملفا كل حبدا وأريد المسوس أي كان لا تأتي بدوابا يدعي المسلا ومسلة الفاتحة فأخجر في القواد ندم نبام حكا سرسوم المسوي من ولي تعجب لي أعقل للأديل وبلد بي ومدي لا تعجب الوسل لما به لا تدري سل وأفل تدري سل وأبدا تكبر نردا بمن جرد وإن أمر إضافة جرد ولزم تكبر وأي وحدا واتر أذكر وما لمعرفة أوذفت وجهي عند معرفة هذا إذا نويت ما نبغى إن لم تنف وتف ما بكر وإن أقول بكر من سلمة فلو نقل أبدا مخرجنا كامس من أنت خير ولداني غير تديم ناس مردا ونفوض ظهير ناس ومتى عاقب من الفا كثير سبتا قال ترى في ناس من رفيقي أولى بفرد بناس ديكي يسمع في ربي أسمع والناد وتقد وعاد وبدل فانا تبع مديم مسبب في واسمي أو اسمي ما في تلقى في تعريفي وتكريم علي من الأمر بقوم كرما وهو التحيد وتكري أو سوى وفي لفاق وقفا ونعسم شك كصوب ودري فاشي كذا ودي ومتسف عنها بجملة منكر وعود يسمع ارتياس خبر وأمنه لا يقع عذاب طلبي وإن تفقوا لحال بتوسفي ونعد بمصدر كثير والتزم الإرادة وتفكير ونتخذ واحد إذا تلقى عن فريق لا إذا تلقى نتمم لي وحيد معنى وعمد الأسديد غير استثناء وعين تكسر أسمى فالأسم تكر لذكره النوس بأسماء طابته يكن معينا في دنيا وما دعا تمرنا وأربع لسكي قطر تمدمر ممتدى ناسبا ليذر ومن الموت والنذيب كل يسوع وفي نادي أكل في الناس وبعين الاسم كده معا وفي الطابق المعتدى والزعم بها قل إذا بها ما ليس وإذا تكون متبعا وقرآن في الشمول وكلا كلتا جميعا في ضمير صلاة واستعمل أيضا تقول فعلا من نعم في توكيد مثل بلا وبدأ من أكد في أجمع جمع أجمعين ثم جمع وتلك الفجر واجمعوا جمع أجمعون ثم جمعوا وأي في توكيد من قرب بالوان وحد الشرط المشمل ونبي مسان وكلا أنفذ فلا وواسع فلا وإذ أكد الضمير متصل بالنسل عيني فبعد فصل عين الطرفي وأكد بما سوى وهو القيد لا يتسمى ومن الأكيد لا يجيم كار كقولك تجي وعلى الأرض الضمير متصل إلى معرض الذي يوصل قدره غير ما تصل به جواب كان عمك بلا ومضمر في الذي قد فصل أكيد في كل ضمير تصل على أن يهد بيان أو نسق والغرض أنا بيان وسبقات بيان تابع الشفاء حقيقة الوسيب مكشفا فأو يمكن بفاق الأولي ما بفاق الأولين نتوالي فاق يكونني مناكرين كما يكونني معارفين وصحيح بادلي يدي ربي ورنم يا غلام يا مروان من شتاب البري وليس يبدال بالمري تعلم حرف المسبرين أكبر ساكا سجود وسناء مسودا فالعد ملاقا بواد ثم فحاتا مقافي كسيد ووفا وعصب على فعاسب ولا لكن كلام يدنون لكن ولا قاتل ويسابقا عليك في الحكم يوم صاحبا وفق وسجعت الذي لا يغني واسمه كصوف هذا وابني والفضل الأديب بالاتصال واسم التديب بالانبساط واسم العاد فما ليس سلاح على الاستقر أنه سلاح قاتل بها تقف على كل ولا يكون
إلى غاية التي تلاوى بها في إسرها تسويا أو همزة على عقد أي مغنية وربما تسكيتت الهمزة إن كان فالمنى بحرف أو من وبمن غير وبما دخل قسم تكون بما قيدت ولا خير بقسم بأوامن وشكوى فكن بها ظلمي وربما طابت الواو إذا لم يفتني للازم فتاوى من صواب القاسم إما سنيا في النوع إمتي وإما نيا وأو لكن لكن أو نهي ظلامي دم أمرا وإسبة تلاوى لكن بعد ما شبيها تعالى مكرم المعين فتيها وانقل بلسان حكم الأولي في الخبر الإثبات والأمر جلي وإن على ضمير رافع متصل عاطل وصل به الضمير المتصل أو فصل الموابل فزيارة بنا فشيا مضامع كبد وعود خبد لدى على ضمير خبد لازما مجولا وليس عندي لازما ولا في النجم النسي صحيح مثبتا والفاظ ضد مع ما تفاس والواو إلى الأب سوايا فردت في عامل الميزان وبكي معمول متفن وأنزل الدكي مدى نسبي وعد خلفنا على الفيل يسوي وعد ولم يشيد في لا وأحسن سبيل تجد سهلا الدبر المسعود بالهم بلا واسطة والمسمى بدلا مطابق مباد أو ما يشمل عليه الفاء كما تدري بالوعد لربي زرين وسنصحي فازل خزن ولد في سليم بازل خالدا وقابل يدا وعن وقف وخذ المداوى من ضمير حادل غير لا تبدل إلى ما يحاذر أنجلا عابدة المدن أو اشتمالا كائنك بهجة استمالا وبدل المضمن الحمد يلي همزة كما دعا سعيد العملي ويبدل في من الفيل كمن يسر لا يستعين بني عن والد لدناي أو كنيا وأي وكذا يا سماهيا والهمز بالله ووالي من تيب أو يوغر ولد التي تنيب وغير من تبين ومن ورما ما جاء مستوزن قد يعرف لما وادم في الجنس والمشرلا قال ومنها كاسر عجلا وابن المعرف المنادى مردا على الغرب رافيه مريدا والمدين وما بنوا قبل الدا والجم زوجي بناء البدا والمرد المنقور والمضافى والشفاء شفعة من خلافا وانا وجد بن مبارك عنا منا ويسد لا سعيد لا تهين وادم لم يالي ابن على ما او يلي عالم القدر ما واتنا سمع فرار منا مما لو استقاب من بينا وبدر يخص جميع وعلى الا مع الله وما كل جمل والازور هم بتبيدي وشجر هم بقريدي تابعة ضمير مضافة على الزم رسمك زين يحيى ومسور فعبيس وعلى كم مستقل الناس كل وبدلا فايق مسوب المنسك وفاقي وجني ورافي تقوى مسوب المنسك يلزم بروحي لذات مرفا أيها الذي ورد واسمعين بسوى هذا يرد بعد شر كائن بسفاء كانتها يفيد مرفا في نفس سلسات أوصيا كسلسان وتعاون سوى جلولا صحيح تبياك عند عبد أنبيا وفضل حسن وحد يسمر فيا وما يبنى عمر وفروا في دابات أمتي رد واسع من آيتي وقابل ما يخص بندال من كذا وترد في سبيل سوات يا خباسي والأمر كذا من ثلاثي والشعب سبيل دبور فعل وعلى تقصد الربي شرف لؤي دسل اسم المناد الخفض باللم مفتوحا كيا المتدوى معلمة في إنكارت يا وفي سوى ذلك بالكسر يا وعلم مسوء ساعة وبساليف ومسوس بذو تعجب أولي ما للمنادى اجعل لمندوب وما نكر لم يندب ولا ما أبهم ويندب الموصول بالذي اشتهر كبير زمزم يلي ومن حفر ومنتهى المندوب سره بالالف مسلوها إن كان مثلها حذف كذاك تنوين الذي به كمل من جهة كالأمل وشكل حسما أوليه مجانسا ليكون الفتح بوامن لبسا ووقفا زدها أسات إن تريد وإذا شفى المد والهل تزد وقائل مع عبديا وعبدا من في هداية سكون أبدا ترخيما لدف آخر المنادى كيسوع في من دعا سعادا وتبزن مطلقا في كل ما أنس بالهوى الذي قد رخم بحدي وفي رهبا لا ترخيم من هذه الحق ولا إلا ربع
رباعية فما فقل علم دون إضافة وإسناد متم مع الآخر ذي الذي تلا إن زد لنا ساكنا مكملا أربعة فصاعدا مخلوق في واو وياء فيهما فانك في والعن زاد من مركب وقال درخ وجملة وداع نقل وإن نويت بعد حال ما حذف فلبقي يستمر بما في ألف وجعل إلى تنوي ما تفنى لو كان بالأخير وعدت بما فاقل على الأول في سمود يسام ويسمي على سمي في أول تزيد أول فيك مسلما وجمج وجين فيك مسلما والدر الرحم من الدم الذي يسوقنا وأحمد الإخلاص سلطان دائما ياك يرفع بإذن الدنيا وقد يرددون أيد والكام من الغربة صوم بدل إياك وشر ونحو ونصب محذر بما ستار وجبات اعتدال إياس وما سوى وصف حله لا يلزم إلا ما في أو تكراري كجمد وما يتشاري وشدعي يا وإيا وشد وعنز في القصد من وسلمت وكم حذر بلا يجل مغرم في كل ما قد فصل معنا وعبل كشاتنا وصابوا وسجر وكذا وما بنا خلق آمنا كسر واقره كوي وهي هتنكر والفيلم من أسمائه عليك وهكذا دنا كما إليك القدر ويتبلغنا سليني ويمن الحب مصدريني ومرمة وبعن من الله وأخر مالذي في العمل وقم بتذكر الذي ينون منها وذرف سواه بينه وما بيخذيب ما لا يكل من مشبه في لصوت عن كادرة أزدارك يتقبل جميع النوعين فهو وجبل في تقد منه نيم ما كان ليلة فالنواسر ما يواجد الفعل ويفعل هذا طلب الأشرف إما تليا أو مستدرك وسمين مستقبل وقل قدما ولا مبدل وغير إمام ضوالب جزا وآخر وعاكتب فقد جاوى شروق قبل علينا بما جاء نسب تحرك وظلما والمعرض فانه الى الالف ويقول في اخر البلاد فاجر منه رافعا كروليا والربيا كسايا نسايا واجب من رفيع هذا وفي واو ويشكر المجالس بفينا وشهد يهند بالكسر ويقوم سلطة مكيس مسويا ولم تخفي فتل بدل الف لكن شديدة وقت والف والف زد قبلها مع كتاب لا الى الاناس ولد واجب فتن لساكن رديف وبدر فتحة لذنك قلب إذا أدبتها برفما من أجل في الواسكان عظما وأبجل نبات فاتن ألفا وقفا كما تقول فيك فالرفا أصف تنبير أتى مبينا ما نبي يقول اسم أمنا فألف تنيس مطلقا منا صرف لجهواه كيف موقع وزيت فلنا في وسسال من أيضا كتائتا نسبة ووسواسي وواسل أقلا ممنوع تنس كتاك شلا وعربيا عارض الوسوية كعرض وعارض الاسمية فلا ويد لقولي مدي في العصر فننصرف مني وعدا وعيال وعفا مصرفة لقد ينال من عوى من عدم واسم متبر في لك وسوى سلاسة وقروا وسوى سلاسة قوما من واحد لأربعين فيلما واقل جميل مشفين وفعيلا أو المفعيلا بمن قتلا وتدل من كالجواري رفع مجر أهله كساري والشر ميلاد هذا جمعي شاقه لقضاء عموما منعي وإن بسمي أو بملحي به فنصرف من يحب والعالم صرفه مركبا ترك ومسناه بعد كربا كاد حمزة إليه فلانا تاغر ونواك أسبهانا كاد وأنس بها المتقوى شرط فلعاد قوم متقوى فصل أو كجور أو سفر أو سر امرأة نسب ذكر وجهن من عديم تذكر سبب وعجل كهند والمنوح والعجم والد والتريم مع زيد على سلاس صرف لنا كاد كتمسد يخص فينا أو قلب كأحمد ويعلى وما يسير عالما بألف سيدا لكن فليس يصرف والعالم صرفه يمد لا كاف عن تقييد أو كسر على والعد وتريف ما لأسهر إيد في تأيين قوسا تبر وأمن على التصريف عالي على ممنوع نسب ونذير جسم عيد تنتم واصرفا ملك من كل ما تريف فيه أسر وما يكون منه من وصف فيه ربين جاء جواري في والد رن أو تناسب سريف ظلما والمصروف قد يصرف ارفع ذريعا إذا يجرد من نسل وجازم كتسد وابنا نسبه وكيف بأن فالعلم والذي من غير الفاسق ورفع صاري وتكتاب فمن النفا ومغرب فاقد عمل عنه على ما أرجع يستحق وسعمل ونصر به دليل المستقبل إن سهر رفيق بعد المصلاة أو قبل اليمين واجب رفع إيدي الفاتحة القرآن بين الأولام جار الجزم إذا ونصيبة وعيد دافعا مديرا أبمر وبدر بكان حاتم مدير كان بدأ أو إذا يسوء في موتي حتى أبيلا وفي وفتح هكذا المرء عن حاتم حتى تسور درسا واجر حتى حالا أو معاملا به
mustaqbala wa abadan fajawabin afin awtalab mahdun ya wasatruhan summa sorfal wal kalma intupid mahwa makala narugagan wa tutiro jasa wa abadan wa inafijat mahintam bilin dan sedima wal jasa wa syadu jadilatana in atato'in qablaladuna taholu binapa wal amrikana biwairi farwalatan si jawabahu wa jasnahu bala wal filu badafa'ibin wa janusifka nasimaila tamaniyan nasifwain alam kholisin fil mudir tansibuan sabitan amunadi wa syadahabu wa nasbi bisiwa ma'amar min ma'adur wa bila walamin toliban jasma fil fiya kada bilam walamma wajibin wa man wa ma ayin wa tayyana ina idma wa hismana wa hanu idma kain wa kabila dawan asma bina yadani masyadu sima yadu zazawa jawab sima wa man yani au mudari aini tulbi ma'amuna kholi baini wa badawan rafuka jazasan wa rahum bada mudari lahan wa kulli asman jawab rajul syatan ina wairiha ja'il wa talqu aidan faja'ah kaidan zidal man mukafa wal fil bimadil jazaya kain lil qawi rabbi bitasir wa min wa jasuna rasul bil mustafa wa min jumlatain lima wa sabini anda wa bimatul wal asma jadi inil manabuhim mahdil ladati ma'ishat wa qasam jawab al-akhar tabalam tazawwa ila walaya wa qadru habar fashar rati wa taqan bila hadar wa rubama ujiha bada wa shamishan bila di khabarin muqadami lawham shadidi mudi wa yakil ila wa amsab balan naibudil wa yakil disosikil bilika lakin alana biha kota tarin wa ibu dari undalaha surifa ila mudina ulau ya bikafa maka mengayakum min syai wa khalitil bidir biha wujudan kulifa wa hatutika qawla bina dalam yang kul ma'ana kul tidak laula walam ayal zaman ibtidai zambirangi wujudin aqdawati matati damis wa halla ala ala awliyan nabira wa qajalis mun bifilim mari uli qawli dahirin wa qarim makil adran nubil ladi qabar ahila dimutadaan mustaqar wa masih wa ma fawasil sila'ai ila qala kumudin amilah naqla dikarabtu sidrabada doratu sidrana qadil makhda wa biladini walladina walati ahbir ra'yan faqan ladi qabru zahirin wa ta'rif lima ukhbir anha ula qadri ma qadam min anhu bi ajnabi aw bi munmarishatun farahi marha wa akhbaruna bi anabati ma yakun fil fil qawta qadama insa silatin min uli arka sulimakin min wa qawtahu batal wa ayakun arwafa'at silatu al-gabi rabariha ubina wa fasal salah salam bidai kulli asyara fi adi ma'aduhu mutakarra fi dirijali wal mai jaduri jaman bila bikil ladin kahasai wa mi'atam al-khalil qadiyati fa mi'atul bijam bila semur dewa ahlu wa silanu fi asyar murakiban qasida ma'adul zakar wa kuladatan isi'ida asyra wa syinu fi antami mikashra wa ma'wari ahadin wa'ida ma'ma ma'fa'arta fa'fa'ozda wa lisalasatin wa tis'adin wa ma baina mayru kiba ma'kudima wa abi asyrat asyratai wa asyara isnai dan usyata sya'u dakara wal jali gari rafi warfa bilali wal qadus sidai siwahu ma'uli fa'amai sidri malik isa'ila bi wa'idrika arba'in hina wa ma yasuru rakaban istimam yijai sunna fasawiyah ma wa'idu bifa'adadun murakabu yang berbina wa'ajudun wa yurabu wa sumbil seli fama faku ila asyratika fa'ilin fa'ala wa'atu bilani sibita wa matada kafar fa'ilan biqorida wa'idu ribadal ladhi bintuguni tuti bilaini sabadu laini wa'idu jalal awal istamawa wa maja'ilin ahkuma wa'ina rukami sasari sayni murakabin wajib bitar kibaini awfa'ilan bihalatay alifi ilam rakabin bimata biafi wa syalisina bihadi asyara wa nawi uqobna islan kurawa tabi fa'ila min ajadat bihalatay qobla wa mutaman ma'isir istifami kami muslimah ma'yasisina kakam sabawa azzatat jurrohu min marori wa yakam harfa jari narawa sanjana muriyan asyara awmiyatin kakam rijali omaroka kangayi wa kada wa yatasif tali zani awbihi sinitu sifi kibi ayi maliman gurin suhiran ya biwa bi awfira tasilu wa qaliki maliman gurin bimaluman wa halim mutlaqon wa ashbi'an wa kulmanani wa manani badali ilkani bidani wa syakin tadini wa kuliman kola adat bidumana wa nukorat al-musan namsana wal pandasul wasilit wal alifi mabisri dadini swadi khalifah kumanna wa mamin muskina ilkana jakomun nikon mutana wa inas falatuman ya khalifah nadir manu nabi nadir
والعلمة أنه من لمن إن اسم عاطف بأكثر علامة تانيث تاء مخالفة بأسم قدر تركت فاعل تقدير بالضمير ونفي كرد بالتشهير ولا تعرف طريقة المفعول أصل المفعل والمفعل كان مفعل وما تليه تلقى بلقى شذوذ فيه ومن فاعل كقدير إذا في موصوف أو قريب تتنتهي وعارف تانيث ذات قصر وذل مدينة حروف الهر والاشتهار في مقادير لا يبدي وزنه ربا وطولا ومرض وسبحان جمع أو مدر أشرفة كشمع وتعذر سمها سبات راديك واحتسام مع الكل وكان وقيت مع سكر وزهر هذه استمرار لمن يفعل وافلا سلسله وفعل لا ثم يرفض لا فعل وفعل في القيام مقولا ومتورعين فعل وقد متغفي فعل إذا إبس مستجاب من قبل رفع سمكنا الذي للهسف لهذه المعارض أجري سوق القسم في قياس غير كافي المفعول بجميع ما كافلة مفعولة مرود ما ومسام قبل آخر ألف المد في نذيره حسن الفهم تركير الذي قبلها به أمس الأسكار أول وقد أول عدم نذير ذا قسم دامات النار كالفجا وقيدا وقف المديد ورمته عليه والأسود بخلف أمره آخر مسؤول بسال الألوياء كان ثلاثة فتكيا هذا الذي أسدون أوفتا والجمع الذي أميل كما تابي ولد الله والألف أولها مكان وقف وقف ومقصر آبي وفي سنيا ونوع الغيب كسائر وحيا في ومن وجه وغير مذكر صحيح ومشهد على نفس المادين المسؤول في جميع الأحاد سنة ما به تكمل والفتاة مشيرا بموت فإن جمده بداء المال قال أنا ذكرها بتسنيا وتائد أنسما نتنحيا وسلم عين الثلاث عن الإصبع الفاء بواسف الإمساك العين مؤنث فتى مختتم بداء أو مجرد وسكن تالي غير فتي أو خافض في العتيق كلا تقرأ ومن أرسل على بدر وسجد والشد كسجر ونذر أو الضرار غير ما قدمت أو لأناس من دمان مستفعل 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 أفعلة أفعل ثم فعلة ثم أفعال جموع إلا وبعد ذي بكسرة والعن يفي كأرجل والعكس جاء كالسفي لفعل اسما صح عينا أفعل ولرباعي اسما أيضا يجعل إن كان كالعنك وذراع في مد وتأنيس وعد الأحرف وغير ما أفعل فيه المضطرد من ثلاث اسما بأفعال يرد وغالبا أغلهم فعلان في فعل كقولهم سردان في اسم مذكر رباعي بمد ثالث أفعلة عنه مضطرد والزمه في فاعل أو فعال مصاحبي تضعيف أو إعلال فعل لنحو أحمر وحمراء وفعلة جمعا بنقل يدرى وفعل لاسم رباعي بمد قد زد قبل لام إعلالا فقد ما لم يضاعف في الأعم ذو الألف وفعل جمعا لفعلة عرف ونحو كبرى ولفعلة فعل وقد يجيء جمعه على فعل في نحو رام ذو اضطراد فعلا وشعناه كامل وكامله فعل
wasfin kakotilin wa zamin wa halikin wa mayitun bihi qamin lifulin isman sohalaman fi ala wal wadu fi fa'alin wa fi'lin qallala wa fu'alun li fa'ilin wa fa'ila wasfaini nahu adilin wa adila wa misluhul fu'alu fi madukira wa dani fil mu'alila man nadara fa'alun wa fa'alatun fi'alun lahuma wa qalla fima ainuhu yaminhuma wa fa'alun aidan lahu fi'alu ma lam yakun fi lamihi hilalu aw yakum mud'afan wa mislu fa'ali duta wa fi'lun ma'afulin faqbali wa fi fa'ilin wasfa fa'ilin warad kadaka fi unsahu aidan ittarad wa sya'a fi wasfin ala fa'lana au unsayaihi au ala fulana wa misluhu fu'lanatun walzamhu fi nahwi tawilin wa tawilatin tafi wa bi fu'ulin fa'ilun lahu kabid yukhassu ghaliban kadaka yattarid fi fa'lin isman mutlaqan fa wa fa'al lahu walil fu'ali filanun hasal wa sya'a fi hutin waqa'in ma'ama duhahuma wa qalla fi ghairihima wa fa'lan isman wa fa'ilan wa fa'al ghairu mu'allil aini fulanun syamal wali karimin wa bakhilin fu'ala kadali ma dohahu maqad ju'ila wa naba'anhu afila ufil mu'allaman wa mut'afin wa ghairu dakakol qawa'ilun li fa'alin wa fa'ali wa fa'ila ma'anahwi kahili wa haidin wa sahilin wa fa'ila wa syada fil farisi ma'ma masalah wa bi fa'il ajma'an fa'ala wa shibhahu dhatain aw muzala wa bil fa'ali wal fa'ala jumi'a sara'u wal adra'u wal qisas ba'a waj'al fa'ali li ghairi din nasab judida kal kursi tasba'il arab wa bi fa'ali la wa shibihim tiqa fi jam'i ma fawqa salasatir taqa min ghairi ma wa min khumasi juridal akhiran fi bil qiyasi wa rabi'u syabihu bil mazidi qad yudhafu duna ma bihi tamal adad wa zaidal adiru ba'idifhuma lam yakulainan israhu lad khatama wasina watta min ka mustad'in azil idbi binal jam'i baqahuma muhil wal mimu awla min siwahu bil baqa wal hamzu wal ya misluhu in sabaqa wal ya alal wa wahdifin jama'ata ma ka haizabunin fawa hukmun hutima wa khayyaru fi zaidai saranda wa kulli ma dhahahu kal alanda fu'ailan ij'ali sulasiya ida sabartahu namu kudayin fi qoda fu'ailun ma'a fu'ailin lima faqqa ja'li dirhamin duraihima wa mabihi li muntaha jam'i musyir ila
سرة تصوير سر وجائز تعويض يقبل الطرف إن كان بعد الاسم فيه من حذف وحيد عن القياس كل ما خلف في البابين حكما مسلما لتلبية التصوير من قبل علم تنس أو مادة فتح حتم كذا كما مادة أقل سبق أو مادة شكران وقبله التحق والف التانس حيث مدة وتوه منفصلا يعود كذا المجيد آخر للنسب وعجز المدة المراقب وهذا زيادة فلانا من بدء أربع كسفرانا وقدر في صلمة لا على تسمية أو جمع تسهيل جلال والف التانس بالوصف متى زاد على أربعة لا يسجد وعند تسوير كبر خير بين حبير وفر والخبير وذل أسفل سريا لنا كل فقمة صيب ورمة تصيب وشك في عين ويد واحد بجمع من دامر تسوير علم والف الثاني مجد يجهل ومن كتام الأسد يجهل وكمير المعروس في تسوير ما له غير تيس لسان كما وهي ترحيم لصغير اكتفى بالأسكال أو تبيا للمقتبى وذكتا تانس ما صغرت من معنس أعرف ثلاثين كثير ما لم يكن في طريق ودلابس كشجر وبقر وخمس وشتت عكود من الأسوى نذر لحقها في مسلسي كسر وشعور الشهود الأدلة وجمع الفروع من الدعوة يحكى الكرسي زد لي نسب وكرمات لي كسره وجواب مثله من محور جفتا تنس أو مادة لا تثبت وإن تكن تربع جسد سكن وقلبها والواحد حسن بشبه الملحق والأصلي ما له وللعزم قلبي وكما والألف الجائز أربعا أنزل كذلك يرمان كسي خمسا أنزل والأمر في يا ربي أنا حق من قلب وحسن قلب سلسين يعين وعرض القلب فتن وفعل وفعل عين أو مفوافع وكلا في المرمي مرمي وخير في استعمال المرمي وله حي فتسنه يجب فضلها وليكن نحو كل فارغ التسمية للنسب ومزدا في جميع تسمين وجب سلس من نهي طيب حذف وشد طائر مقلا بالألف وفعلي في فعلة تلزم وفعلي في فعلة حذف والحكم على لم عالية من المثالين بما تأوليا وتمم ما كان طويلا وكذا ما كان جليلا ومثل ما دون في النسب ما كان في تسمية له النسب وسط صدري جملة وصدري ما ركب مادسا ولسان تمم إضافة مقدورة من أواب أو له تعرف بسني وجب بما سواها جنس من الأول ما لم يخاف لا تزكى بالأشهر وتذكر وذيلا بما منه خذف جوزا إن لم يفرده في جمع تشفيه أو بتسمية وأمر مجبور بأبي توفيه وبأخ مهتنب بنتا علم يونس وأفحفتا وضع في الثانية من سناه سنيد للكلا ولائي ويكن كاشيا لمفاعل وجبره وقصعده الجسم والوحيدات نسب الجامع إلى الشاب واحدا من واقع ومع فاعل وفعل فعل كنسب الأبناء لفاق بالغير ما أسفله مقرر على الذي ينقل من الدوس وتنع بصرفة سالفة وغرة وغربة باتفاق قد لوقف في سوى راري سنة غير القد في المار وأشهد إذا منورا نسيب فعلقا في الباقين المؤكد وهبه المعبس الدليل ما ينصب أولا بسد البالما وغل بالتنبيه بالعسيب في نبي مرين لوس مرد اليكفي وغير هذا نسيب المحرك سكن أو كن رأي تحرك أشم يدوم تأكل ونعفا وليس همزا أو رأي كفا وحرقا لنكلا لسكين تائبون يوتنا ونقفاسين نسيب المنبوس لا يرهو بسري مقبنا قولا ونقلي وجنة لربم تاني وتغفر المعبوس ليس يمتني في الغفتا تاني لم يكن في سكين سحاو سن وقال في جميع تسمين وما ذهب غير جانب العسل كما وقتها ساتعال في للمعاد في الآخر كان من سأل وليس حتما في سوى مكاعي أو أي مزوما ورأي ما رأى وقت استيقام جهات مضيف أولها وأولها إنك وليس حتما في سوى من فوقد بسم قولي كثير أما كدو ولسد الله يجري كل ما خلق تهنيك بلا لازما واسمها بغير تارك بناء لما شاجا في المتبستوسنا وربما عودي على بالوصف ما للفي نسر وفشا متادما أعرف المرتل من في ترى أمنا الواقع من الأخلاق المسجد أشد بمال ما تلي حتى نسينا عادما وكذا بعد العين في اليوم يعود إلى في الزكمة خوفة كتكتا لليل والمسروط في بحرها وما عكجبها الكتك ما يلي كسر أو يلي دريا كاسر أرسل قد ولي كسر فاشل هكذا بسجن يوعد قدر ما كما يمين لم يشد قارب إستيرا يكون مترى بكسر أو يا وقد تكون رأي كما يا
قربة متصلة أبدا عرف العافية فإن فسر كذا إذا كتب مرة ينكسر أو يسكن إسرار نسر باعا الوقف مستعلم مرة ينداف بكسر ركع ولم الأسب ولا تمل لسبب لم يتصل والقف قد يوجب ما ينفسر وقد معلوم لتنسب بلا تعسبه قائمة واتلا ولا تمل ما لم يرى ما كنا دون سماع غيره وغيرنا والخلق قبل كسر في الطرف أمثال الأيسان فالقلب قد الذي تاليها تليس في وقف إقامة فنقدر عالي في الأرض والشيطوه من صفي بري وما سواه ما كتسب علي وليس أدنى من ثلاثي يرى قبل تسبيح سوى ما يرى ومتحس من خمس تجردا ويسد فيه فما سمن عدا وخير آخر ثلاث تعود مسيرة تسكن سنه تهم وفعل الأمر والعسو يكل بقصهم تاسس في البفعل وطعم ثم وسل سنية من فعل ثلاثي وزن واد من ممتها وعرض من جردا ويسد فيه فما سدا عدا لسم مجرد كيف على وفعل وفعل وقول ومفعل فعل وإن على فما فعل الهوى فلا لله كذب عليل وفعل وما خير لزيد عمل سنتما وحق إياه الجفاس والذي ليس مزايد مثل تحديد بالمفعل القبيل الوصول في وزن وزايد بلده كبي والغيب اللهم إذا سنبكي كري جعفر وقوي المستكي وأيك زائد دفع أصلي وجله في الرسم للأصل وقم تأصيله بسمسمي ونوي والحب كلملمي خالق حسر من أصلين صعب زائد بغير مين ويتداول وقيل لم يقع كما هما في يوم ووعوع وهكذا هنجم بمسابق وسلسة تأصير تحقق فتكهن من آخر متى عليك أسر من حرف من البلاد ورم الآخر كلمتي وفي نبي وطن فارن أصرة في وتوفي لا نسل الأسوار آمنا بالاستيقال والمطوع ولا هو أفهم كلمة ولم ترى ولم في الإشارة الإنسان ومن زيادة كبير قيد سباسل تبين حجن كحادثة تلوس همز سبيل لا يسكت إلى إذا ابتدي به أستسكت وولدي للمدين دوا على أسر من أربعة أو الجلال والأمر والمحجر من وكذا أمر سلاشي كشوز والفدا وبسم استين من سمي وسن وامري وطن سنتبي وابن همز أكذا يبدل فتن بالاستيمان يسأل أرض الإبدال هذا الموتيا فاعتل الهمزة من وين ويا آخر الإسراء عليك سيدا وفي فاعل ما هو علاجا لك في قرآن سيدا سالسا بواحد حمد الرافي مثلك قرائد كالك سائل لين كان فامد مفاعيل لك من أيها وهو رد الهمزة في ما هو إلا مرفي مثل إرادة جريب والله همزا أول روين رتبة غير الشرك وجه الأسد ومن يدرسان الهمزين من كلمة يا سلطان سوى من يبقى إسراء من قبل كل قرن ويا آل سرقة ينقل بقسم مدى قتل وما يضم ونحسر ما لم يكن أتك فلك يا آل لك جواء ونوه وجه في سيء ويا نكلم ألف نصر دلا أو يا تسير في إلى خلاص في آخر أو قبل تنميس أو زيادة طيفة لتجعل أو في مدر مختليا وفيها من صغير ولبن أو الحوال قدم ذي العين إلى وسكن فكم بذا الإغلال في حيث عن وسعه في عالم رفيف على وجن والإغلال والخلق يلقاه الله نعم لك أنقلت مطياني يبين ووجه كذا وغاوين ملك من ألف ويكموكين بلا العدو فيسأل النادم بدم كما يقول يكون عند جميع يما هو نسبة من القيامة وفي الأمام في رأم ربك كالعباد من رمك مقدرة فليلا كسب وعد سير وإن كن عين رفل واسفا فتكبر وجهنا يرفا إلى مفارس نقل والبدر عند التقوى ولبجد البدر في أسجاء لنقل واسفا وقل أسوى نذر يخفى يسوي السابق بوابن ويا ورسلا وعمل للعارية فيا نروا وإلى نمدقما وشد موطن غير مقدوسما من ومن أوياء بذلك أسير على مالك بالبدر فلمتصل وإتاقا وإن سكنك إلى الغير لم يغيرك إلى الوادي سكن غير ألف ويأين تشمل فيها قتل مصاعد مفاعل مفاعل دفعل كاهيا وعمل ويكن دفعل من افتعل وإن واو سلمت ولم تعل وإن حرفين دليل الرسمك سيا أول وعسر قدعين وإن ما آخر وزيد ما يخرج اسم وجبنا يسلم وخرج أقلب لمن ينا إذا كان مساكا كما مدام بلا سكن صوحا كل طريق من جل آدم على بلقاء بكم يكون في لا تهجن ولا تلغى وبلا نقول لا فرس في غير بدل الاسم ضرب عن وفي واسم وفعل سوري كم فعلي والفعل فعل وسفعل أجل دار وتجمع والواحد هذه نبي فما عرف وما الإفعال من حسب ومن المقول بعيد ومن أو أبيه ومسن كان ذات تسير الواو يوم الأشهر وصوت المقول من أبي أداء وعليه لم تتعرف قد قدر وجه تقول من ذوي لا ما جمع فلن يعيب وشأن عمون يمكنه علي ونمر يا بشر
تدهون من كل نفعة بابتعالكم بلا وشدك بالهج نوتاك لا تطقع للرداء فمتفكي بتنوستك وتكت لنفكي فأمر أو مدريبك وعديد وفيك عدة لك الطرف وحد همزي أفعل استمر في مدرع وبنية متشفي قلت ودلت في ظل استعملا وقنا في قرنا وطنا نوكلا mustaf'ilun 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 awal mislaini muharrakaini fi kilmatina gimla kamisli sufafi Ahsami
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.